عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير وصحتكم غاية. اليوم جيت نشارك معكم وصفه الكيكه المخمليه بكريمه الجبن، ولكن بدون جبن الماسكاربون. نشوفوا مع بعض المقادير. هنايا نحتاجو بالنسبة la génoise نحتاجو 5 حبات بيض، نفصلوا الصفار عن البياض كما راكم تشوفوا. عندي 150 غرام سكر عادي، 150 غرام فرينه، اللي ما عندهاش الميزان دير 7 ملاعق كبار تاع السكر والفرينه. عندي هنايا ملعقة كبيرة ونصف كاكاو نوعية شابه. وعندي هنايا نحتاجو les colorants، عندي le colorant rouge، colorant bordeaux تاع les chocolats. Alors الحاجة الاولى اللي بديت بها هنايا، طلعت البياض تاعي بال batteur وقعدت نضيف له السكر تاعي. كما راكم تشوفوا ضفت السكر تاعي الى 3 دفعات. donc هنايا ملاحظة، كي تكونوا تخلطوا البياض البيض تاعكم مع السكر ما تحبسوش كاع ال batteur، خاطرش غادي la meringue تاعكم تخسر لكم. Alors هنايا كما راكم تشوفوا la meringue تاعي طلعت لي super bien. قعدت ندير ونضيف في صفار البيض بالحبه ونخلط بال batteur. après درت الفرينة، ضفتها الى 3 دفعات مع هذيك ملعقة كبيرة ونصف تاع الكاكاو، خلطتهم بالخلط اليدوي بشكل دائري. الجينواز تاعكم هذه ما فيهاش خميره الحلويات، تجي يعني بدون خميره الحلويات. وقبل ما تبدو la génoise تاعكم ما تنسوش تشعلوا الفرن. Alors la génoise هذه الطيب من الفوق، الطيب يعني طلعوها كاع الفوق وتشعلوا النار من تحت على نار تكون ناقصه. voilà، واللي عندهم الفرن تاع الكهرباء الطيب على 180 درجه. هنايا قاعدة نضيف les deux colorants تاعي في la génoise حتى نتحصل على la couleur اللي راني باغيتها. la couleur اللي راني باغيتها genre grenat. voilà، donc هي كي طيب la couleur تاعها تبان، بصح كي تكون هكا في la génoise تقدروا تزيدوا حتى تتحصلوا على la couleur rouge كيما راكم تشوفوا. donc وجدت le plat تاعي حجمه يكون متوسط، درته le papier cuisson ودرت la génoise تاعي في le plat وقعدت نخبط هكا في le plat كيما راكم تشوفوا، وخليتها طيب حتى دارت 15 minutes وشفت est-ce que طابت ولا ما طابتش. donc كي خرجتها خليتها يعني وهي حامية، قلعتها من le papier cuisson تاعي وقطعتها بشكل مستطيل. بالنسبة هنايا le sirop درت نص غرفيه تاع السكر مع غرفيه ونص تاع الماء، يعني بنفس المقدار كما راكم تشوفوا. درتهم على النار وقعدت نحرك حتى يذوب لي هذاك السكر. من بعد زيدت للنار تاعي حتى يعني كي يدير الفقاعات هذوك، نحسب 10 دقائق ونطفي على le sirop تاعي. بالنسبة للكريمه هنايا كما راكم تشوفوا ديت une tranche تاع ال fromage la marque اللي كانت عندكم في الدار، درت معاها كاس كبير تاع la crème fraîche، يعني استعملت انا هذه النوعية، ودرت 5 ملاعق ونص كبار تاع la crème chantilly poudre وتكون باردة. Alors خليت هنايا la crème تاعي ودرتها تبرد باش تشد لي شوية روحها. وهنايا بديت يعني نشرب في la génoise تاعي كيما راكم تشوفوا وقطعتها بشكل مستقيم. voilà، ودرت هنايا la crème تاعي كيما راكم تشوفوا، ويعني درت غير في الاطراف، بصح في الوسط ما درتش، درت شوية غير هكا شوية، ودرت شوية تاع البيسوي ودرت chocolat à tartiner، يعني في الوسط ما نحتاجوش بزاف. اذا بالنسبة للطبقة الثانية شربتها من تحت وحطيتها فوق la crème وزدت شربتها من الفوق كما راكم تشوفوا، ودرت هنايا la crème بهذا الشكل، يعني الشكل اللي بغيتوه. bon هنايا كانوا عندي les chutes تاع البسكويت تاعي، طحنتهم ودرتهم فوق la tarte تاعي. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة ومع السلامة.